فلنقف للحظة مع بعض الشعراء الذين جعلوا لهم في بصمة ميادين الشعر بصمة. أما الآن مع الشاعر سليم بن حيان الرشيدي، فليتفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبارك لابن الشيخ محيا بن مريزيق الرشيدي، وندعو لهم بالذرية الصالحة، ونحيي بالقريب والبعيد. محيا لمن جت ساعات المظاهير، له كلمة صعب ندور بدلها، ناخذ رايه بالليال المشاهير، شيخ اللي قال بقاته ما هزلها. طلق حجاجه للوجه المسافير، وان شاف زله بالجماعه عدلها. اخوة العيال بدورهم في هالمساعير، وان جت ثقول الحمول حملها. عقب نور ما تهب المخاطير، مثل الجبال اللي عزيز جبلها. عقب نور ما تهب المخاطير، مثل الجبال اللي عزيز جبلها. الجد مريزيق يلي تدور مداوير، كم عقل تنشتت بجموع نزلها. ومعتق ترى جد جدود المناعير، كم فرس وانشاف ذوده عزلها. أهل الفعايل بلي أهل المناحير، في دور شلف دايم يذكر عملها. هاك السنة ما تبى بالعلم تفسير، كم حنشل سبب بزيادة زعلها. في ساعة خذاها في ليل وعصير، وكم غارت وسط القوايل جملها. على وضح النقدر وعلى المغاتير، وقت السنين اللي تجدد رحلها. أقفى عليها عقد المساطير، أقفى عليها عقد المساطير، ألا بهلل الشجاعة مدلها. لدارة الرحي في حكمه وتفكير، حمات التالي والفعايل أهلها. ما تنحرز في حزات الجماهير، ما تنحرز في حزات الجماهير، ولا عمر راعي الرذايل ختلها. أهل الحمايا كان جوهم خطاطير، مثل الصواعق لا تصافق عجلها. منهم فلاح مسطر الحق تسطير، زمن استاهل ابو تركي. منهم فلاح مسطر الحق تسطير، زبن الحريب اللي حموله ثقلها. ابو تركي ما هي سواليف تزوير، حلال لازمات صعيب سهلها. واللي انا خيته ما يجي فيه تاخير، جم العدود اللي طوال نحبلها. واللي انا خيته ما يجي فيه تاخير، جم العدود اللي طوال نحبلها. شبه البحور اللي تلاطم غوازير، ونهب صلفات لها بايب شتلها. ما ينهزع مع طريق المحادير، طب القلوب اللي تكبر جهلها. ما يستمع لأهل العلوم المشاوير، أهل الفعول اللي تزايد خيالها. اللي على الفزعة تقاف مدابير، ضعاف السنود اللي تسابق عللها. ماني بذاكر وجيها الخنازير، ماني بذاكر وجيها الخنازير، اللي على الهزعة تعلم عيالها. وعلى الجماعة مثل السيوف البواتير، والكبرة الرقص على من نقالها. سلام.